شوف، بما انك بالكرسي راح اخليك هنا دقيقة وارجع. وين رايحة؟ تعوفيني هنا؟ اروح المحل مكياج، بس اشتري شغله وحده. محل مكياج واني ما موجود وياج؟ هذا الشي كلش خطر، عرفتج اني كل ما تدخلين محل مكياج تختل الميزانية. لا لا لا، ما اشتري هواي اشياء، بس مسكارة. يلا نروح. مو قلتي باش تشترين شغلة وحدة؟ غادي نوصل محل. لا، وين؟ بس شغلتين اخذت. لا تكذبين، عندي دليل، شوفي. شوف، ماكو شيء. شقد كلاوتشي، بالك ما اعرف اكو اي ريزر انت نيال اشوف. اني كلاوتشي؟ ماشي، انا رايحة، خلينا نشوف يا كلاوتشي راح ياخذك للبيت. تعالي تعالي.